بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده 4 ديسمبر، مش مصدق اللي بشوفه. الصراحة منتهى الخيبة والفشل من قيادات فاشلة، قيادات مترددة، قيادات قاعدة تعمل حساباتها، قيادات مستنية الإشارة من واشنطن. إيه؟ خدت حقنة البنج مع السفيرة ولا إيه؟ الشباب طالع، الشباب رافض، الشباب الذكورة. وبقول للشباب البركه فيكم انتوا، انتخبوا من جواكم رجاله ما لهمش قيمه، ما لهمش لازمه، قاعدين يعملوا حساباتهم مستنيين الضوء الاخضر. ايه ده؟ ماسكين عليكم زله. انت واقف قدام الجون والهداف قدام الجون والجون فاضي. الشرطه ادتكم السكه، الجيش اداكوا السكه، مستنيين ايه؟ الزبون هرب من الباب اللي ورا، مستنيين ايه؟ مختلفين في ما بينكم على التورته؟ ما هياش تورته، دي سم. ده اللي انتوا الرئاسه دي سم، هيسم بدنكم ان شاء الله على اللي عملتوه في الشباب. يا شباب مصر، اعتمدوا على ربنا وعلى نفسكم، ما تعتمدوش على شويه خرعين قاعدين يحسبوا فين وامتى وازاي ومين اللي هيبقى رئيس. هي ايه؟ هي يا بشر كاتكوا القرف. الله ينعل ابو الجبن اللي انتوا فيه. مش كفايه ضيعتوا الثلاث اللي فات سكه مفتوحه مستنيين لما يجهزوا صفوفهم ويعملوها عركه، ونخش في سين وصاد وجيم عايزين يعملوها عركه. ايه مستنيين ايه؟ بلد في ايديكوا. ايه الجبن ده؟ ايه التخاذل ده؟ سياسه ايه وزفت ايه؟ انتوا مش قاده، انتوا ما تنفعوش نجارين مسلح، انتوا عالم فاشله، افشل من مرسي. اذا كنتوا انتوا بالتردد ده تقودوا بلد ازاي؟ البلد عايزه راجل، عايزه ذكر، انتوا مش ذكوره ولا عمركم هتبقوا ذكوره. القنوات اللي عايزه تحتجب عشان يسيبوا الساحه ل 25 يناير بتاعت الاخوان والجزيره يسمموا دماغ الناس. مش وقته يا سيدي، يبقى احتجب بعدين لما نخلص. احتجبوا بعدين لما نخلص يا اخي، سيبوش الساحه للجزيره بتاعت قطر. المهم دلوقتي الحل هو مجلس فورا يحلف اليمين. كان المفروض يكون النهارده، ومش النهارده، ده كان من الثلاث اللي فات. يا شباب لو ما اتفقوش ما تنزلوهمش برجليهم، لانهم جبنه متخاذلين حسابات، لانهم مش صغار ولا يعرفوا حاجه عن الثوره. دول هم اللي عايزين يكسبوا الثوره. الشرطه الحمد لله رجاله وصدقوا معايا وخالوا الطريق. عايزين ايه تاني؟ عايزين ايه يعني؟ خالوا لكم الطريق، عايزين ايه تاني؟ العدد اللي كان موجود التلات اللي فات والتلات ده مفيش قوة في الدنيا تقدر تضرب عليه طلقة، لأنهم لو ضربوا عليه طلقة يبقوا حكموا على نفسهم بالإعدام. الجيش واقف على الحياد، الجبان خلع من باب الخدامين. عايزين ايه؟ مش فاهم. يا شباب اعتمدوا على الله وعلى نفسكم، انتخبوا من ما بينكم ذكورة رجالة بشكل مؤقت يقود البلد. الناس دي باين عليها ما فيهاش امل، الناس دي باين عليها اتمسك عليها ورق لما دخلوا مكتب النائب العام. حتى القنوات ابتدت تتكلم كلام خرع ولون. اللي يعمل اللي بيحصل ده وقرارات ضعيفة دي على راسها بطحة، دي ناس على راسها بطحة وما فيش منها امل. اللي بيقدم رجل وبيأخر رجل ده حد ماسك عليه حاجة، لكن اللي ما فيش على راسه بطحة بيخش الجون واضح وفاضي. ارجع ارقص في وسط الملعب تاني والجون فاضي قدامي ابقى متخلف. اسحب الناس من الاتحادية ارجع للتحرير ابقى اهطل وابن اهطل. مين اللي بيقول الكلام ده؟ في مندسين. كل انتوا ما بتطلعوا قدام عايزين يرجعوكوا لورا. ارجع ورا ليه؟ كسبت ارض ارجعها اخسرها بمزاجي ليه؟ في ايه؟
اللي يقول لك ارجع اديله بالجزمه، قول له ارجع انت، امشي، ما تسمعوش غير كلامكم انتوا نضاف، انتوا اللي عملتوا الثوره، وانتوا اللي لازم تقودوا بلدكم. الناس دي ما تفرقش كتير عن مرسي ولا عن مبارك، دول عايزين المكاسب، مش عايزين بلد نظيفه، دول الماضي، لكن الشباب انتوا المستقبل، وحافظوا على المستقبل. اما رئيس المحكمة الدستورية العليا يتولى، ما دام الناس دي بتقدم رجل وتأخر رجل، مفيش منها امل، مفيش منها رجا، مفيش نخوة، مفيش ذكورة، مفيش بطولة، مفيش اي حاجة، مية ساقعة، متلجين، كلام فنجرية بق، قاعدين يحللوا وقاعدين ينتقدوا. وده وقت انتقاد؟ ده وقت حركة. ايه يا اخي انت وهو، الله يقرفكوا، مش وقته. ابقى انتقد بعدين يا اخي، خلي الشباب يخلص، ينزلوا لكم بقى عشان يعملوها لكم عركة بينكم وبينهم، وعلشان القوة الخارجية تتوسط بينهم وتقسم الغنايم بينهم، واللي يدفع الثمن الشباب، اللي يدفع الثمن من دمه ومن قوته شعب مصر. حار ونار في جتتكم، حار ونار في جتتكم يا ضعفة، يا خوافين، يا كدابين، يا سياسيين. توكلوا على الله يا شباب، خدوا قراركم بنفسكم. الناس دي مفيش منها امل، الناس دي مفيش منها امل، بس اتفقوا ما تعملوش زيهم. الحكاية قرف، السلطة قرف ومسؤولية، ومحتاجة كرة ورجالة. الناس دي خلاص انا ما عنديش امل فيهم، انتوا الامل وانتوا المستقبل، لكن دول ماضي، بيفكروا بحساباتهم، هنكسب ايه وهنخسر ايه.